شو الأخبار؟ كثير من الجمل اللي أنا بسمعها من الشباب إنه أنا لو سافرت رح تتحسن حياتي، أنا لو صار شيء معين مثلا رح تتحسن حياتي. دائما حط ببالك إذا أنت ما حسنت تنجح بالمكان اللي أنت فيه حاليا، تدرس أو تشتغل أو تبني business أو إلى آخره، إذا أنت ما حسنت تعمل هذا الشيء بالسبل الموجودة حاليا الله سبحانه وتعالى عطاك إياها، أنت ما رح تحسن تعمل هذا الشيء برا إلا إذا أنت تغيرت من جوا. فكرة إنه الإنسان يغير البيئة جميل، لكن أنت بدك يكون عندك هي فينا نقول الاستفادة من كامل السبل الموجودة داخل حياتك الحالية. الله سبحانه وتعالى بكل مرحلة من حياتك عطيك فينا نقول كل الأدوات المناسبة لهي المرحلة. بمجرد أنك أنت حسنت تتعب تستفيد من هدول الأدوات، أنت قادر أنك تنتقل على المرحلة اللي بعدها وتحقق موضوع السفر مثلا، تحقق موضوع الزواج، تحقق إلى آخره. ففكرة إنه أنا أربط نعتبر إنه أنا ماني ناجح هون.